انا ما بغيتش هادو، بغيت ديال الروبيني. لا هذيك كبيره. ها وهاك ديالاش؟ متابعينا الكرام ديالنا، حنا دابا كنديروا واحد الدوره خفيفه لكلمه دام دوره خفيفه باش نعرفوكم على المنتوجات اللي كاينه في المعرض، موازاه مع مهرجان ديال حب الملوك، مع السهره، مع يعني احتفال مدينه الصفر بالدوره 100. يلا اخوتي نديروا واحد الدوره خفيفه ان شاء الله باذن الله على بركه الله. ها هو دابا سهيل خوتي كنكتشفوا هنا في الفضاء هذا صور قديمة ديال مهرجان ديال حب الملوك. كيفاش كانت تصور؟ كيفاش كانت على القرص ديال مهرجان ديال حب الملوك؟ كيفاش كانت كتنظم؟ شو هادي قديمة قديمة تصور لي قديمة قديمة ديال حب الملوك، يعني القضية الفلسطينية كانت يعني معروفة بالنظام ديال الناس والقضية الفلسطينية. ما شاء الله هنا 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 يعني هادو فروق اللي كتكون مشاركه في الكرنفال داك الكليك وديك المسائل بحال هكا. يعني تبارك الله صور غنيه غنيه. عجبتني هاد الصوره هانيه ما شاء الله. وهادو شي شويه هادو عاد جداد هنا هاد يعني في الحلوبين فاش كانوا الحلوبين. شوف اجي هنا التراث ديال الاطلس، التراث ديال الاطلس البنغي امازيغ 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 عمر ما شاء الله. هنا بقات محافظه على الطابع ديال التراثي، يعني البطه هي البطه فهمتيني، ديك المركبه ديالها. وهنا صور اللي هي جديده كيكون سميتو لافوار كما تراكتور، يعني كيجي بحال الملكه ديال الملوك. الصور ديال ما شاء الله من الصناعه التقليديه، شخصيات معروفة تبارك الله ما شاء الله. ما شاء الله يعني غنية على التعريف. كرة كل شيء مهم. تحياتي ليك، مرحبا يسخر. تبارك الله ما شاء الله. شنو بالك الشريفه؟ تبارك الله كلشي زوين، كلشي كاين
الصناعة التقليدية والتعاونيات ما شاء الله الفلاحة ما شاء الله. عايز نشوف الجانب هذا داكشي غزال تبارك الله شحال هذه ما شفنا هذا هانت فيها الزعفران. السلام عليكم. داكشي البازار شي ديال اللوح البيكالا ديال ما شاء الله بيكالات الخشب. أنا أوريك واحد حاجة واعرة واعرة شوف ما شاء الله ما شاء الله بيكالات الخشب الصناعة التقليدية شوف شوف ما شاء الله شو اسمه تمك يا شباب شو اسمه الله يسخر أخويا الله يسخر الله يسخر المرض هادشي هكا والله شحال هادي مده ما شفنا هادشي. قطعي ها هو لا قطعي كما تشوف قطعي سيسير على هادي الله يا ودي خدمت فيها ما شاء الله ممكن قد يصور ولا شيء ما شاء الله ما ديري كتب قراءة اللي كيقرا كما كتعرف مرض هذا هو المرض المنظم مهرجان الملوك موازاة مع مهرجان تاع الملوك تحت الدورة ديالو المئة موازاة معاه كتوجد هنا واحد الفضاء ديال تقديم المراكز ديال الترويج ديال هاد السيدة دام جاي من مراكش كيروج لل تنظيم المغرب كاس العالم وكاس افريقيا ما شاء الله كيعرض المنتوجات ديالو حتى هو ما شاء الله مرحبا كيتواجد حدا المعرض ديال الصناعة التقليدية اللي منظم مهرجان حد الملوك مرحبا بكم عنده تبارك الله ما شاء الله فهي مركبة ديالو رائعة يا سلام مؤسسة مع مع المهرجان ومع المعارض كتواجد واحد الاخت فاطمة الزهراء ما شاء الله عليها على واحد الخيمة ديال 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 الامازيغ الناس تحيه للامازيغ وامازيغ وامازيغ عبر بقاع العالم ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله كدير الحمى عندك سواد ديال اللبسات اللي بغا يلبس اللبسات كيتكراو يعني ما شاء الله ها كما كتشوفوا ديك السيده راهي لابسه ما شاء الله تبارك الله عليها واحد الخيمه اللي هي اطلسيه 100% ما شاء الله عليكم يلا تحياتي لكم واستودعكم الله Yeah.
السلام عليكم خوت، لاباس عليكم؟ نتمنى الله ديما تكونوا في احسن الاحوال، يا رب الله يحفظكم الله يسخر فيكم. خوت كما كتشوفوا معنا مدينه الصفر مبهجه تبارك الله ما شاء الله، مدينه الصفر تحتفل بمهرجان حب الملوك في الدوره ديالو 100 ما شاء الله، الزوار الناس كتفرج ما شاء الله، الاجواء جميله واعره واعره بزاف. نتمنى الله يعجبكم لا فيديو، تبعوا معنا تنصر على بركه الله. الصورة ديال صاحب الجلالة الملك محمد السادس زين مدينة صفرو، رجال الأمن قائمين بالواجب ديالهم تبارك الله ما شاء الله. هنا المنصة، هادو هما الفنانة اللي غادي يحضروا هاد الصورة هادي بالليل، في المقدمة ديالهم كاين البنج تبارك الله، حشود غفيرة. بلبلوها مجموعين، شكون اللي باغي يبلبلها هنا؟ باغي يشوف التليفونات ديال الذكرى المئوية لمهرجان حب الملوك، فمرحبا بكم معنا جميعكم، نتمناكم ان شاء الله انكم تدوزوا اوقات ممتعة، تضحكوا تنشطوا مع راسكم. بكل احترام بطبيعة الحال المهرجان بطبيعة الحال كيف كل سنة وابتداء من سنة 2012 ولا تحت الرعايه الساميه لصاحب الجلاله الملك نصر الله محمد السادس الله يحفظنا ولا جميعنا. هذه السنه هذه والذكرى المئويه بطبيعه الحال تحيه كبيره لوزاره الشباب والثقافه والتواصل اللي خايبين واحد المجهود كبير. كنشكر كذلك جميع الناس اللي واقفه يا كبير يا صغير من اجل تنظيم هذا المهرجان هذا. شكرنا كذلك للسلطات المحليه، الامن الوطني، الدرك الملكي، القوات المساعده والوقايه المدنيه، شكرا لكم جميع. وشكرا لكم جمهور صفر. يلا واجدين اللي يمكن لي نقول وكنقولها وكنعرف راسي مزيان شنو كنقول، من بين الفنانين ديال هذه الموجه الجديده ديال الراب اللي اسسوا لهذا الراب طريق حال وهذا الفن القائم بذاته واللي عنده جمهور كبير وكتبان له كاملكم اليوم جايين على ودو ياك. يلا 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 عنده بزاف ديال الاغاني كتكلم على حوايج اللي كتقيس المجتمع، الشباب، العائله، بزاف ديال الحوايج اللي هما زوينين ومكتوبين بالاتقان. ما نطولش عليكم، مدينة صفر خليصكم مع البال. نبلبلوها مجموعين، شكون اللي باغي يبلبلها هنا؟ باغي يشوف التليفونات ديال الذكرى المئويه لمهرجان حب الملوك، فمرحبا بكم معنا جميعكم، نتمناكم ان شاء الله انكم تدوزوا اوقات ممتعه، تضحكوا تنشطوا مع راسكم. بكل احترام بطبيعه الحال المهرجان بطبيعه الحال كيف كل سنه وابتداء من سنه 2012 ولا تحت الرعايه الساميه لصاحب الجلاله الملك نصر الله محمد السادس الله يحفظنا ولا جميعنا. هذه السنه هذه والذكرى المئويه بطبيعه الحال تحيه كبيره وزارة الشباب والثقافة والتواصل اللي خايبين واحد المجهود كبير. كنشكر كذلك جميع الناس اللي واقفة يا كبير يا صغير من أجل تنظيم هذا المهرجان هذا. شكرنا كذلك للسلطات المحلية، الأمن الوطني، الدرك الملكي، القوات المساعدة والوقاية المدنية، شكرا لكم جميع. وشكرا لكم جمهور صفر. يلا واجدين اللي يمكن لي نقول وكنقولها وكنعرف راسي مزيان شنو كنقول، من بين الفنانين ديال هذه الموجه الجديده ديال الراب اللي اسسوا لهذا الراب طريق حال وهذا الفن القائم بذاته واللي عنده جمهور كبير وكتبان له كاملكم اليوم جايين على ودو ياك. يلا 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 عنده بزاف ديال الاغاني
كتكلم على حوايج اللي كتقيس المجتمع الشباب العائله بزاف ديال الحوايجات اللي هما زوينين ومكتوبين بإتقان. ما نطولش عليكم ندي تصفرو خليصكم مع البال. بغيت نحسب على ثلاثة ونسمعوا شي غوتة واخا 1 2 3 على كل شمال وين عرف بالمال تاع الحق يا جوار زير الدين راهو كيقمعوني السقاط السقاط كي بحال البوليس كيعبدو نهرو كيكونو في الافاش الافاش طراشنا الغارات سباب ولاد الناس خذوا وزن الكباس ما عرفت كنت نسدو الغلط وانا في حياتي كان زريك كي تصبحني المامات شاطر صلي بابا تلت شوالي في طوالك وفي الدريح بابا عرفت انا وحدي غيكون هكا داكشي علاش كل النهار كنصحو في المطر اصلا نية حبي غابرة راه ما شفتهاش انايا افات البجلي كابرة صفري خويا عندو خبرة عوفين هدرت كل جانب طلعت غابرة وييه راه كلشي داز شريكي ربي راه شري نعم وعندي صاف وفيه اوكي رديتي ديال بنادم غتعيش انا اريد وقطع بيا الوفيه بانو سينا كلشي تاشا حيت اخوك دراما ما دخلاش فافيه كاريير كاع ما جاش بتصاطيح كل نهار عادا مسكين زوقاني كونتي ساعات كنمل حياتي جربت انتحر مرة كاع ما قبلني عزرائيل فكرة واحد كانت الريسكي ما في نكون راسي براسي وما نتصرش آدمي فكرة جوج جاش منامي فاطمة ديك الساعة حلفت لها نستوبي سارقة فكرة ثلاثة بديش كان فيها في ماريجا طقعت شوية الحالة بدلت شفي القامجة ديك الفلاة الشيبان الأولى درت طب ثمارة حرطوني بحضرة قالوا غلط تفكرت الأمور على بابا هذا فين حرم تفكرت الموظفين قالوا لي ردك خاص حياتي بقيت غلط ما ضربت حساب لكلام الناس اخويا منهم عدا نورمال وصلت انايا بزاف يعيشو المالات رجوع لحظات جفن بالزورة وتوقع الى الابد خويا قال لي كل غراج ولا باري منك اولدي عيش بعزك بصيب سيبي نفسك شبه مورا كلاش راه خدمة ما مناش لا دوك ابدا قصاد الصوت كي ضعفا الفراش ربي نساك لوكي لي دار الميلونج خسرت شوف خرج والو عاود دير البيتون بديت فقير وغنسالي عمشي عوش انا واحد من هادوك لي ما بعقبش الميلو هانيا اللي داز رفات وغلاط اسمع واسمع اسمع هذا التشيتر اللي هو غير حلينا بيز بليس ما نعرف فورا سيدي تحياتي للدي جي ديال هاد السويتش تحياتي للطاقم التقنيك تحياتي للامن واكبر تحية لكم نتوما ابيض انا اللي قلبو اسمرة شفت القتيلة بين احمر واخضر شفت الحب تجارة بلا مشرة عرفت الدم خويا كذا والشر عرفت الخير جادي ما بالضرة شحال من مهم من دابا قلبو كفرة شحال من طير بسحر من عشو فرة خاصني بحياتي بحال شي كاطا ما منيش ندير لي كاطا جمعنا الحب وخلقنا بشر واش بالحق ولا بالبطل ويا اشتراكي راكي صار الحب ليش معنى النجاح قلبي منا فيك الجفا عقلي صافي ارتقى ايوة كله انتهى وما يخالف كم جيت واحد واللي جداري
نصي ما تتعرى يا رسول الله عرفت الناس على تعفني بشرة شفت البيض أنا اللي قلبه أصبر شفت القتيلة بين أحمر وأخضر شفت الحب تجارة بلا بشرة عرفت الكلب هو يقلع والشر عرفت الخير خادي ما بضر شعب المؤمن دابا قلبه أكفر شحال من قلب سحر ما عشو أفر انا نقول كيف كيف وانتم اقولوا كيف الشاق كيف الصيف واخا كيف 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 الله يخليكم ديما فرحانين كيف الشاق كيف الصيف اي كيف كيف الجمهور ديال الصفرا ما عرفش ناس ديال كيف كيف وكيف كيف وشحال من علاقه ما بقيتش قادر نتير داخل معشي اللبس هو اللي كان قدر ما توصل قدر شكرا
كنت مكيف قدام الجيش الفم مخيط طفي تليفوني كان خاف الحبس يعيط ودافع سالينا يا بيبي كيف بصح حصلتك ميموني تطشح تجي حشرة تمسي فراشة بما نقول سميتك قبلي جيب سفط حاشة يقول بحبك فوق أهربت أخوك جيب العبيد وقالي بشاقور شفت حسابي كي لازكرة طول أرق مشاكل وضيب نبي طمعجو صولو كنترا طلو قلتي كيشي عطاقة العطاقة كحطمو في الصنقة للعصاقة ملي بطاتي فراسي قلبي طاحتي مرتاقة راكي غير كتشفي كيما إيسي كي لابا فيك سفاري وكتحس كاع التقا في الناس مولا تتحوس الشكر غادي يخلص داخل ماشي اللبس هو اللي كنقدر طاقو في الدار شوف اللي كيخلص بس بس عليا لي زاكسيسوار خلينا نبداو في الماطور اوكي
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ما جاي للتوالي هذيك التوالي راه هما اللي عندنا دابا المزيين جاي كل شيء والله يا عبدو I'm gonna make it.
Thank you.
كبرتي وعشتي بالنواق وصي الفاصية يا عيونك جبتي الأخضر شرعت عيانية كبرتي وعشتي بالنواق وصي الفاصية يا برقانية يا تطوانية يا جمالية يا وسانية يا قعنات المغرب فينك أنا غزالية شبير وانتي بركانية يا عيوني في نجوم الليل شعور قريبية يا مثليك نايمة يا ليلى قولي غير فينا يا مثليك نايمة يا ليلى قولي غير فينا يا ودي زيد العشرة القديمة وجمال المدى قوة يا نايمة يا كيدي قلبي تاي من ساك الأجاب الموت الموت معاك يا عربتي قلبي تيمن وانتي ما ضيتيني قيمة يا نايمة السلام عليكم يلا هذه كلها تحالفات ديالنا ولكن